Chers élèves, alors اليوم غنشوفوا les exercices تاع le volume des liquides et des solides, la page 26. Très bien. Alors عطينا texte à trop, on appelle volume, on appelle l'espace occupé par un corps. يعني قال لي هنا شنو نديرو volume لأن التعريف تاع le volume هو l'espace occupé par un corps. يعني داك المكان اللي كيملؤ ليه واحد الجسم، هذاك كيتسمى هذاك هو le volume. الحجم. l'unité légale de volume est الوحدة القانونية ديال الحجم هي متر كوب dont le symbole est اللي الرمز ديالها لو سيمبول هو الرمز est ام او كوب. يعني تنكتبوا ام تنديروا فوقها 3. اذا يقدروا يعطيوكم l'unité légale ولا l'unité internationale يعني العالمية. très bien. Dans la vie courante يعني في الحياة اليومية on utilise souvent le litre كنستعملو غالبا اللتر comme unité de كوحدة ديال la capacité ديال السعة. très bien. on mesure souvent le volume avec نقيس غالبا الحجم بواسطة المخبار المدرج une éprouvette graduée يعني المخبار المدرج. très bien. alors نشوفو deuxième question. compléter un pot يعني هنا غنتعرفوا على les unités يعني الوحدات. un pot a une capacité de 100 centilitres ou يعني عندنا واحد يعني بحال البانيو صغير او سطل صغير a une capacité السعة ديالو هي 100 سنتيلتر او وعطينا هنا ال تتعني اللتر. يعني هاد 100 سنتيلتر خصكم تحولوها للتر غتلقاوها هي 1 لتر. يعني غتحولوها في داك الجدول اللي كنت عطيتكم ديجا او اللي غيعطيه لكم الاستاذ في القسم. او عطينا هنا سنتيمتر كوب يعني غنحولوها لسنتيمتر كوب غنلقاوها هي 1000. يعني 100 سنتيلتر غنحولوها لسنتيمتر كوب غنلقاوها هي 1000. عاوتاني نحولوها في الاول للتر غنلقاوها هي 1. très bien. une dose contient 7 مليلتر دو ميديكامون. عندنا واحد اون دوز يعني واحد يعني لا دوز كيفاش نقولوها بالعربيه. المهم عربيه المصطلح يعني واحد الكميه contient 7 مليلتر دو ميديكامون. يعني واحد مثلا وصفه طبيه عطاها لنا الطبيب فيها 7 مليلتر دو ميديكامون. احنا المهم ما يهمناش هادشي، المهم هو كيفاش تعرفوا تحولوا 7 مليلتر ديال الادويه و عطينا هنا سنتيمتر كوب. يعني 7 مليلتر غنحولوها 7 سنتيمتر كوب غنلقاوها هي النيت هي 7 النيت و غنحولوها للتر غنلقاوها هي 0.007. اذا الا بغيتو ندير لكم الطابلو خليوه ليا في الكومونتير. un réservoir contient 240 litres de carburant ou عاوتاني عندنا واحد الخزان فيه 240 لتر ديال الكاربيرون ديال المحروق او المحروقات و 0.24 متر كوب. يعني 240 لتر الى حولناها لمتر كوب غنلقاوها هي 0.24. très bien. un rocher a un volume de 2510 متر كوب. يعني واحد الصخرة الحجم ديالها 2500 ديسيمتر كوب او غنحولو هاد 2500 لمتر كوب غنلقاوها هي 2.5 او غنحولو هاد 2500 ديسيمتر كوب غنحولوها للتر غنلقاوها النيت هي 2500. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي. نشوفو كيسيون بي. قالك relier par 10 flèches les valeurs qui se correspondent entre la colonne droite et celle de gauche. يعني هنايا غنربطو بواسطة اسهم هاد لي فالور اللي كاينين هنا واللي تيناسبوهم في هاد لا كولون هذا. اذا 1 سنتيمتر كوب شنو هي راه الا حولتوها غتشوفوا شنو هي تتساوي 1 مليلتر. اذا تاكدوا منها في لو طابلو غتلقاوها هي نيت. 1 ديسيلتر غتلقاوها هي 100 سنتيمتر كوب. عاوتاني 1 ديسيمتر كوب غتشوفوها في الطابلو غتعطيكم 1 لتر. 1 سنتيلتر غتلقاوها هي 10 سنتيمتر كوب. très bien. alors maintenant on va
faire C. La question C, classer par ordre décroissant les volumes suivants. يعني قال لك هنا رتب ترتيبا تناقصيا، يعني من الأصغر الأكبر هاد الحجوم التالية. إذا عطينا هنايا، لاحظوا معايا هنايا باش تعطيكم من النوع ديال الأسئلة شنو خصكم ديروا. عطيكم 2 متر كوب، عطيكم 100 لتر، هنا عندكم 2 سنتيمتر كوب، 3 لتر، 5 سنتيلتر. يعني تنحاول نرد هاد الحجوم هادو، يعني تنحولهم لوحدة واحدة، يعني إما المتر كوب، إما اللتر، إما السنتيمتر كوب، إما السنتيلتر اللي بغينا. أنا حولتهم كاملين للمتر كوب باش عاد يمكن ليا نقارنهم. يعني عندي هنا 2 متر كوب أصلا هي راه في المتر كوب، هادي باللتر غنحولها للمتر كوب غنلقاها 0.1. هاد 2 سنتيمتر كوب غنحولها المتر كوب غنلقاها هي 0.000، يعني شحال من صفر، 5 الأصفار، عاد 5 الأصفار 2 يعني متر كوب. هنا راه هادي متر كوب. 0.3 لتر هي 0.03 متر كوب، يعني واخا مدرتش متر كوب راه كاينه، راه حيت ما عنديش ليسباس. وعاد 5 سنتيلتر هي 0.4 الأصفار 5 متر كوب. اذا كنقارنوا، عاد دابا يمكن ليا نقارنهم. اذا شكون هي الكبيره فيهم كاملين؟ انا حولتهم كامل للمتر كوب، تلقاو ان 2 هي الاكبر، حطيتها. شكون يتابعها؟ والصفر فاصلة واحد، ولا 0.002، ولا 0.03، ولا. اذا تلقاو هي 0.1. يعني وهاد 0.1 متر كيب شنو هي في الأصل؟ هي 100 لتر. إذا كندير 100 لتر. عاوتاني شكون تابعها؟ عاوتاني تابعها 0.03 اللي هي في الأصل 3 لتر، تنديرو 3 لتر. عاوتاني شنو اللي تابعها؟ 0.0 يعني 4 الأصفار. هنا عندي، لاحظوا معايا، عندي 4 الأصفار منفصلة 5. إذا شنو هي في الأصل؟ هي 5 سنتيلتر. وأخيرا بقات ليا هاد 2 سنتيمتر كوب اللي عندي هنايا 5 الأصفار، عاد 2 اللي هي 2 سنتيمتر كوب. تخي بيان. Alors on passe à la question 3. قال لك lire des volumes، يعني غنقراو الحجم. indiquer le volume du liquide contenu dans chaque récipient، يعني غنحددو الحجم اللي ديال السائل اللي كيحتويه كل وعاء. لاحظوا معايا هنا عندي فين كاين هذا. اذا قبل ما نعرف فين كاين هذا، شنو قلت لكم خصنا نحددو؟ اول حاجه هي لو فوليوم دو شاك ديفيزيون، يعني كل تدريجه شحال الفوليوم ديالها. وباش كنعرفوا كل تدريجه شحال الفوليوم ديالها، مثلا عندي هنا 300 وهنا عندي 200، تنحسب التدريجات اللي بيناتهم. يعني كاينين 10، الا حسبتهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، اذا كاينين 10. اذا تنشد 300 كنقسم منها 200 هي 100، وتنقسم على عدد التدريجات اللي هي 10. 100 الا قسمتوها على 10 غتعطيكم هي 10، يعني كل تدريجه فيها 10. لاحظوا معايا هذه 200، التدريجه اللي موراها غتكون 210، 220، 230، 240. اذا السائل هنا كاين في 240 مليلتر. باش تاكدوا من التدريجات راه صحاح، يعني تبقى غادي 250، 260، 270، 280، 290، 300. اذا راه صحيحه. اذا هنايا فين عندنا السائل في 240، وكندير الوحده اللي عطينا ديال المخبار المدرج هي ملي لتر. تري بيان. كذلك هنايا عندي، هنايا قبل ما ندير هادشي خصني نشوف عدد التدريجات اللي بين هذا يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، يعني 10. وتندير 150 ناقص 100 هي شحال؟ هي 50، ومقسومة على 10 هي 50 مقسومة على 10 غتبقى 150. نحيدو منها 100 هي 50. 50 مقسومة على 10 هي 5. يعني هنا شاك ديفيزيون فيها 5. يعني باش تأكدو منها 105 110 115 120 125 130 135 140 145 150. تخي بيان. إذا فين عندي السائل؟ عندي في هاد التدريجة. إذا هنا شحال غنبقى غادي؟ 105 110 115 120 125، هنا 130. اذا 130 تندير الوحده الميلي لتر. ندوزو لفي 3 كذلك، تندير 50 ناقص 40 هي 10، وتنقسم على عدد التدريجات اللي بيناتهم هي 10. اذا هي كل تدريجه فيها واحد. يعني هنايا شحال؟ عندي 40، 41 42 43 44 45. ولكن هذا ما جاش في 45 بالضبط، جا ما بين 45 و 46. اذا غنديروا ليه 45.5. اذا هي 45.5 ملي لتر. تري بيان. اون باس على كيسيون كيسيون 4.
قال لك graduer يعني repérer d'un trait le niveau 225 يعني مستوى 225 سنتيمتر أوكيب أون أ، يعني هنايا 46 سنتيمتر أوكيب أون بي. يعني هنايا قال لك تحط ليا يعني بواسطة واحد الخط يعني ان تري لو نيفو المستوى ديال 225 سنتيمتر. يعني 225 سنتيمتر شنو خصني ندير؟ يعني في يعني قبل هذا الشيء خصني نشوف كل تدريجه شحال فيها، يعني شحال كاين من تدريجه هنا، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، يعني خمسة تنشد 300 ناقص 100 هي شحال؟ هي 100، و100 مقسوم على خمسة هي 20. إذا وشنو قال لي هو بغا 225، إذا عندي هنايا 200 غنطلع لها التدريجه هي 220، ولكن الا جيت هنا لا هي 240، اذا 225 فقط غتجي تقريبا غتجي هنايا قريبه ل 220. يعني هنا كاينه 220 وهنا قلنا كاينه 240 مفهوم. والنص ديال 200 ما بين 220 و 240 هو 230، اذا هنايا وغنجي هنايا ما بين 230 و 220 غادي نحط في النص ديالهم يعني داك هاد لو تخي هذا. كذلك هنايا شنو قال لي هنا في بي غنديرو 64 سنتيمتر كيوب، يعني 64. يعني لاحظوا معايا خصني نعرف كل تدريجه. اذا هنا شحال من تدريجه كاينه ما بين 60 و 70 الا حسبتهم تلقاهم 10، تندير 70 ناقص 60 هي 10، 10 مقسوم على 10 هي واحد، يعني كل تدريجه فيها واحد. اذا هذه راها باينه، اذا 60 61 62 63 ها 64 في غتجينا. ولكن نتوما لاحظوا انا راه درتها بيدي، يعني نتوما خصكم ديروا هذا الخط هذا يكون افقي ومستوي، لان السطح ديال السائل كيف ما كنا تنقولوا يعني السطح الحر ديالو افقي ومستوي. الوغ جيسبر كو vous avez bien compris ces exercices là. اللي ما فهم شي حاجه خليها توجور في الكومونتير. وهنايا باقي لي الصفحه 27 غادي نديرها بفيديو بوحدها. يلا.